السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دونك لازلنا في التصحيح ديال المباراة ديال التعليم بالنسبة للسنة ديال 2020. دونك كنا وصلنا في لابارتي ديال ستركتور دو لا ماتيير. دونك كإشارة قبل ما ندوزو للتصحيح هاد الأسئلة، دونك هذه هي لا بروميير بارتي كاينة في الشيمي. دونك حاول ما أمكن الأسئلة اللي هي الأولانية تحاول تجيبها صحيحة بالنسبة للتخصص وبالنسبة للديداكتيك. داكوغ، دونك بحال هاد الأسئلة هادو اتونسيون تجيبهم غالطين. دونك هادو دي كيسيون اللي هما سامبل و تري فاسيل ودائما كيتعاودوا. داكوغ، دونك نمروا للتصحيح. دونك عندنا ستركتور دو لا ماتيير. قال لك سيدي لو نيميرو اتوميك دو لاتوم دو باريوم BA égale Z égale 56. Parmi les configurations électroniques suivantes, indiquez celle de l'ion de BA2+ à l'état fondamental. D'accord. هنا ردوا البال BA2+. دونك دائما هاد الاخطاء اللي كيطيحوا كيشوفوا هنا Z égale 56 وكيمشيو يديروا الكونفيغوراسيون ديال هادي. دونك هنايا راه فقاد 2 الكترون. داكوغ، دونك BA اول حاجه كتب BA2+. هذا كيحتاج الكالكول بيان سور. هذا دونك كتب BA2+ عندها شحال عندها لي زيليكترون. دونك فقدت جوج وزيد ديجا عندنا هي 56. دونك غتولي لنا هي 54 الكترون غادي يولي عندنا. دونك دابا غادي نديرو الكونفيغوراسيون ديال 54 الكترون. دونك كتذكر بالنسبه للريغل دو كليتشوفسكي كيكون عندنا 1s 2s 3s 4s 5s 6s وعندنا هنا 2p 3p 4p 5p 6p ainsi de suite. هنا 3d 4d 5d 6d وعندنا هنا bien sûr 4f 5f 6f ainsi de suite. Donc la configuration électronique bien sûr S كتهز 2 P كتهز 6 D كتهز 10 و F كتهز 14. D'accord. Donc configuration électronique عجينا comme ça. Donc 1S2. دونك هنايا بيان سور هنا خصك ترتب من الاصغر للاكبر. عندنا 1S2 2S2 2P6 3S2 3P6 3D 10. زيدو شحال وصلنا هنايا عندنا 4 6 دونك 10. دونك هنايا 10 مازال. دونك 4S2 4P6 4D 10 5S2 دونك مازلنا 6 هي 5P6. دونك هنا خص يمشيو الارقام من الاصغر للاكبر. ردوا البال. دونك حنا ملي غادي ندوزو لهنا شنو غادي نلقاو؟ دونك هذا بيان سور هذا مانولي. علاش؟ لان هذا عنده 56. كيبقى لنا هذا الخيار هذا وهذا وهذا. دونك هذا اذا لاحظنا شنو غادي يكون عندنا 1S 2S 2P 3P 3. دونك ومازال عندنا 3D هنايا. دونك 3D خصها تجي لهنا. دونك هذا مشى. بالنسبه لهذا عندنا 1S 2S 2P 3S 3P 3D وعندنا 4S 4P وعندنا 4D هنايا. دونك هذا مشى. دونك بقى لنا الخيار الاخراني هو هذا. دونك لا بون ريبونس هي دي. اغلبيه جاو داروا الجواب صحيح هو السي. نو، الجواب صحيح هو دي. دونك خصهم يمشيو هكا بالترتيب. كوغ. دونك 4S كتسبق 4P. دونك هذه هي لا بون ريبونس هي دي. دونك كنمروا دابا للسؤال الموالي. دونك قالك اسيدي لو نيميرو اتوميك دو لاتوم d'oxygène est Z égale 8. Parmi les configurations électroniques suivantes, indiquez celle qui représente l'état fondamental. Donc, نديرو configuration ديال Z égale 8 bien sûr l'atome de l'oxygène Z égale 8. donc شحال تجي عندنا 1S2 2S 2 2P. دونك عندنا 2 2 بقاتنا 4. دونك نديرو لي كاز كونتيك. دونك عندنا هذا بالنسبه ل 1S عنده 2 الاب والداون. بالنسبه ل 2S ميم شوز عندنا اب والداون 2S هي عندنا 2 الكترون. وبالنسبه ل P فيها 3 كاز اللي هي 2PX 2PY و 2PZ عندها 4. دونك كنمشيو هكا كنديرو الاب اب اب وكنرجعوا للداون. دونك شحال عندنا 4 هنا حد هنا كنوقفوا. دونك هنا نشوفوا لا بون ريبونس. هنا بالنسبه لهادو عامرين.
دونك هذه ماشي ليطا فوندامونتال وهذه ماشي ليطا فوندامونتال، ما يمكنش تعمر تخلي هذا خاوي وتعمر هادو. بيان سور هذه ما ليطا فوندامونتال ما ليطا اكسيتي. بالنسبه لهذه ما يمكنش نخويو دو بي ايغريك وندوزو ل 3 اس، دونك هذه خطا. دونك بقات لنا سي، دونك 3 اس ما عندناش، دونك خاويه هذه صحيحه. دونك لا بون ريبونس هي سي. علاش ماشي دي اذا لاحظنا تشوف هنايا تلقى هنايا بجوج بهم اب، ما يمكنش يكون عندنا دوز الكترون كوم سا بجوج بهم اب، ضروري خص يكون واحد اب واحد داون، واحد يكون سبين ديالو بلوز ان دومي والاخر يكون عنده سبين موان ان دومي. دائما ما عمر يكونوا بجوج بهم بلوز ان دومي. داكوغ مزيان. دابا ندوزو لا كيسيون سويفون. Donc, 3 قال لك سيدي le document ci-contre donne les niveaux d'énergie de l'atome d'hydrogène. Donc هذا كيعطينا les niveaux d'énergie de l'atome d'hydrogène. Donc les données عندنا constante de Planck égale à 6,63 fois 10 à puissance moins 34 joules seconde. Vitesse de la lumière bien sûr كلشي كيعرفها. Bien sûr عطينا 1 électron volt égale à 1,6 fois 10 à puissance moins 19 joules. Parmi les longueurs d'onde suivantes, laquelle peut être émise par l'atome d'hydrogène. دونك هنا عندنا لي نيفو دينيرجي وخصنا نحددوا لوندا اللي غادا تكون من كل نيفو، واش من نيفو 2 نيفو 1 او بيان من نيفو 3 نيفو 1 او بيان من نيفو. هنا عندنا ليميسيون بيان سور ماشي لابسوربسيون. دونك واش من نيفو 2 نيفو 1 ولا من نيفو 3 نيفو 1 ولا من نيفو 4 نيفو 1 بيان من نيفو 2 نيفو 1 ولا من نيفو 3 نيفو 2 حسب. دونك هنايا كيبقى لك الاختيار بزاف. غالبا هذا السؤال هذا خصك تخليه هو اخر سؤال، لان غادي تحسب الاولى وتحسب الثانيه وتحسب الثالثه وغادي تشوف اينا اللوندا اللي كاينه هنا. دونك هذه هي الطريقه. دونك وكنعرفوا ان بيان سور كيفاش غادي نديرو نجاوبوا على هذه. انا قلت لك خصك تحسب الاول تحسب الثاني وتحسب الثالث وتشوف وتقارن. دونك عندنا كنعرفوا ان العلاقه ديال دلتا او الفالور ابسولي دو دلتا او ايغالا اش سي سور لوندا. حنا دلتا او هي لا فارياسيون اللي غادي نديرو. دونك انا خلال الكالكول اللي درت دونك كنخرجوا لوندا هنا. لوندا كتساوي لنا هي اش سي sur la valeur absolue de E final moins E initial. D'accord. لقيت أن l'émission كدوز من niveau 3 niveau 2. Donc delta E 3 2 égale donc là درنا la soustraction ديال moins 1,5 moins 3 هي تولي لنا هي plus 4. Donc كتعطينا سي moins 1,9 électron volt. D'accord. Donc هذه إلا حولناها لجول دونك delta E 3 2 égale à c'est quoi? C'est moins 3,04 fois 10 à puissance moins 19 joules. علاش نحولوها لجول؟ بيان سور خصنا نحولوها لجول لان عندنا لي لونغور د لوندا هنايا بالمتر. داكوغ فيت اتونسيون هاد القضيه هادي. دونك لوندا 3 2 ايغال كوا اش كنعرفوا اش هي ديجا عندنا هنايا هي 6,63 fois 10 à puissance moins 34 فاش في لا فيتاس دو لا لوميير هي 3 fois 10 à puissance 8 شي كامل divisé par delta E اللي هي هادي. دونك اون فالور ابسولي بيان سور غتولي بلس 3,04 fois 10 à puissance moins 19. Donc on trouve bien sûr donc l'onda 3,2 égale à exactement la valeur de 6,54 fois 10 à puissance moins 7 mètres. دونك لا بون ريبونس هي دي. دونك هذه هي لا ميثود اللي لك تخرج بها. ممكن تكون شي ميثود اخرى، اللي عنده شي ميثود اخرى يبوزيها في لي كومونتير s'il vous plaît. دونك on passe maintenant vers la question suivante. دونك افاسيو هذا الكوتي هذا. دونك هاد لا كيسيون كتعاود بزاف كنشوفوها في لي كونكور بيان سور ردوا البال هاد لا كيسيون دي مي هي كتبقى فقط حفاظه. نقول لكم بصراحه العباره هذه كتبقى فقط حفاظه. ميثود دو في SEPR, la répulsion électronique des paires de valence. Parmi ces affirmations concernant la géométrie des molécules obtenues par la méthode VSEPR, donc laquelle est correcte. Bien sûr هادشي هذا قلتلكم الحفاظه. دونك غادي نوريكم واحد الطابلو. دونك قبل ما نوريكم واحد الطابلو دونك الميثود VSEPR باش كنعرفوا اين الجيومتريا الصحيحه كنكتبوها هكا. دونك A كتكون هي لاتوم سنترال X N E M. بيان سور N كيكون هو دوبلي ليون و M هو النومبر دو دوبلي نون ليون. شحال ما كان هاد N وشحال ما كان هاد P كنشوفوا الجيومتريا. دونك كاينه واحد الطابلو اللي كنخرجوا منه هادشي هذا.
دونك هاد الطابلو هذا. دونك هنا اكزاكتومون كاين حتى هاد المثال اللي كاينه في الكونكور. دونك كاين الطابلو هذا وكاين طابلو اخر اللي هما كبار. دونك كنديرو ديك القاعده اللي قلنا ا اكس ان او ام. بالنسبه للمثال ديالنا الاولاني عندنا اش 2 زو. دونك اش 2 زو نديرو اش 2 زو. التمثيل دلويز ديالها كتجينا كومسا. دونك اش هنا اش هنا. دونك لاطوم سونطرال هي او. دونك ان شحال عندنا هو دوبلي ليون. عندنا واحد ها جوج. دونك غتولي عندنا ا اكس 2 دوبلي نون ليون. عندنا 2 بيان سور او 2. دونك الا لاحظنا هنايا عندنا 2 دوبلي ليون و 2 دوبلي نون ليون. هي هاد ها هي ديجا عندنا بيان سور. هاي دونك اش كيكون السميه ديالها. دونك هذا هو اللي خصك تحفظ هاد السميات. هذا هي موليكول بلان كودي. بالنسبه ل H2 CO2 ديجا حتى هي كاينه هنايا. دونك ها هي H2 CO2 ميثانال. دونك هذه دوبلي ليون. وعندنا الدوبلي عندنا الدبلي ها هي ولكن ليون. دونك كيفاش كتحسب هذه. دونك الدوبلي هذا كتحسب ان سول ليزون. دونك كيفاش غتكتب عندنا هذه. غتكتب عندنا ا اكس 1 2 3 3 او 0 لان لاطوم سونطرال هي سي. ما كنشوفوش حنا هذا ما غاديش نشوفوه. دونك غتولي لنا ا اكس 3. دونك ا اكس 3 هي موليكول بلان تريانغولار. دونك هي هاد لا دونك لا بون ريبونس هي بي. ميم شوز بالنسبه لان اش 3 حتى هي كاينه هنايا لامونياك. دونك ان اش 3 السميه ديالها هي موليكول بيراميدال. دونك هذه خطأ. دونك بالنسبه ل اش سي ال او. دونك لاطوم سونطرال غتكون عندنا هي الاكسجين. تجينا كومسا. دونك عندها 2 دوبلي. وجينا السي ال هنا عنده 3 دوبلي. وعندنا هنا بالنسبه للاش. دونك لاطوم سونطرال قلنا هي الاكسجين. دونك الا جينا نكتبو هذه كتجينا ا اكس. اكس شحال يكون عنده. دونك 1 2 عندنا 2. وبالنسبه ل او عندنا 2. دونك شنو غتكون عندنا 2 دوبلي و 2 دوبلي ليون 2 دوبلي نون ليون. غتكون هي موليكول بلان كودي. دونك غتكون هي هذه. دونك هذه خطأ. دونك لا بون ريبونس قلنا شنو هي بي. دونك لا بون ريبونس هي بي. دونك هاد الطابلو هذا دونك قلبوا في جوجل. دونك ديروا هاد الميثود هادي في اس او بي ار وغادي يطلع لكم بزاف ديال الطابلوات. اختاروا الطابلو المناسب اللي يكون جامع هاد لي فورمول كاملين والسميات ديالهم وحفظوهم بيان سور. دونك هاد لا كيسيون كتعاود بزاف ما تضيعوهاش. داكوغ. دونك كون ساغيت لا اون بيان سور ونكملوا على لا بارتي اللي جايه ورا هادي.